وغيقدر يقبل على هاد السيدة هادي، عندها اربعة الاولاد ومزوجه ومطلقه. انا كنقول لك من دابا. ثلاثة عايشين مع باهم، واحدة معايا. السلام عليكم. كيكتب لي في commentaire دابا، من يطلع ما كيهضرش، صرت لي لسان. السلام عليكم. السلام عليكم. هبط وليدي، الله يعطيك الصريصره، ما تلقى لا les couches، لا طبيب، لا دواء، لا سبيطار. شكون اللي مهتم بهاد السيده؟ يكون في عمره من 40 سنة للفوق، من 40 سنة للفوق، وغيقبل هاد السيدة اللي عندها ثلاثة د الوليدات عايشين معاه، واحد عايش مع باهم، وبغات شي ولد الناس معقول. شكون اللي عنده من 40 عام للفوق؟ من 40 عام للفوق. نحاولوا نشوفوا التعليقات اللي عندهم من 40 للفوق. 41 سنه. طلع اخويا هشام. السلام عليكم. السلام عليكم. تمام اخويا. دير السي الفقي، لاباس؟ مسح الكاميرا ديالك. كي داير؟ بخير؟ الله حفظك اودي الفقي، انت مزيان؟ الحمد لله، بارك الله فيك. اشنو سميتك؟ سميتي هشام خويا. هشام، عندك شي زويف ومسح الكاميرا، راك عا زدتي ضببتيها هاكا. تبارك الله، تبارك الله. دابا عاد بانت لي الدبيبينه. اللهم بارك. كي داير؟ بخير؟ الله يحفظك اودي الفقي. بارك الله فيك. اش سميتك؟ خويا سميتي هشام. هز التليفون، هز القنوفه، التليفون. ها صافي. انا خويا. صافي. هشام، شحال في عمرك؟ عندي خو 41. ها؟ عندي 41. هشام 41 سنه، في ساكن؟ كنسكن في فرنسا. سمعتي النداء ديال السيده؟ ودي سمعتها. اش قالت؟ قالت عندها اربعة الوليدات، ثلاثة مع باهم وواحد معاها، وعايشة في طنجه. ثلاثة معاها وواحد مع باهم، شفتي داكشي مقلوب. وراه. لا، ثلاثة مع باهم. ثلاثة مع ثلاثة باهم. مع صافي. باهم. انا اللي تقلبت، صافي، عندك الحق، زيد. ودابا الفقيه حتى شي وقع لك؟ دوخوك هاد الناس ما والله كي والعفو. الله يحسن ليك. والعفو زعما باز. ميزان الحسنات، زيد اسيدي. انا تفضل. ندير live، انا ندير نكون بحال كون نسطع، والله تنشرب Doliprane، نشرب اربعة ال paquets في النهار، والله تنشرب اربعه. العفو لا، ندير promotion مع ال pharmacie، كل مرة يجيبوا لي. والسلامة هذه، العفو لا. لا حول ولا قوة الا بالله، مصيبة كحل. والله الا العفو. قول لي اخويا، منين اصلك في البلاد؟ انا ود خريبكه. ود خريبكه، تحية للناس ديال خريبكه، الله يعمر هذا. الله يحفظك اودي الفقير، راني كنت في الطاليان، يلاه جيت لفرنسا. كنتي في الطاليان. واه. ما شاء الله. واخا، وشنو كدير في الحياة؟ اخويا خدام، كنخدم في البني. مزيان. انت فايت مزوج؟ ما عمرك ما تزوجتي؟ اودي مزوج ومطلق. انت مكحله. وكاين الاولاد؟ لا، ما عنديش اخو. ها؟ لا والو، 9 ما جابش الله. شحال بقيتي مزوج؟ ماشي 7 سنين اخو. أو. ما عرفناش اخو، ما عرفنا واش عبد ربي ولا من عدو، الله اعلم. والله ما نكذبوا عليك، نقول شي حاجة نكذبوا عليك. دابا من؟ وربي اللي كيعلم. ربي كيعلم. السيدة راه باغا تزوج، حسن نعرفوا ما. اودي دابا اش غنقول لك اودي الفقي، نقول لك شي حاجة انا ما نقدرش نوعدها بشي حاجة. الا كان شي انت ما عارفش العطا منين جاي ولا؟ ودي الله اعلم. ماشي ما عارفش العطاء، الله اعلم، داكشي ديال الله. ملي كيبغي الله في واحد اللحظة راه غيبغي. حنا ما كرهناش الوليدات نشوفهم، راه 41 سنه، ولكن الغالب الله. كاين شي واحد كره الولاد؟ واخا، وبعدا واحد القضيه، نسولك على ما مبليش بعدا؟ لا، كنت كنكمي، قطعته الحمد لله، راه وجهي بياض صفا الحمد لله. ما كتكمي، ما كتشرب، ما لا لا. كتشيش؟ لا لا لا، ما كندير حتى حاجه الحمد لله والشكر. والصلاة تصلي؟ اودي ما غاديش نكذب عليك، كنت نصلي وقطعتها والله. اه، فيت انت ما عندك ما زين. ماشي ما عرفت، كنقطعها شوية وشويه، نصلي بعد مرات، نصلي بعد مرات. ما والله ما بديش غنقول لك، لا اله الا الله وصافي. وهاد السيدة واش تناوي مع المعقول ولا بصراحه؟ باش لا لا، شوف. بصراحه نقول لك لا، ما شوية عندها اربعة ديال الدراري وانا ما عنديش دراري، وهي في المغرب وانا هنا. ما انا كتبت مهتم قبيله، ولكن ما كانت شي وحده في اوروبا هنا مرحبا. ما السيدة الله يسهل عليها، بحال اختي، الله يعاونها، الله يسهل عليها. ما نكذبوا، ما نقول لك شي حاجة نكذب عليك، الله يسهل عليها. ما كرهناش ليها، ولكن الله غالب. انا ما عندي لا ولاد لا والو، بغيت انا ندير وليدات. راه 41 سنه، راه انا عا خدام بحال ما خدامش، راه خدام وبحال ما خدامش. كندور على بلاصتي، على ما كنصير لا ما كاينش، على ما كتصير خدام وصافي. حقاش الاولاد نعمه، الا ملي كتمشي تخدم وتجي كتلقى الوليدات ديالك نعمه. الا كتضرب تماره جات معاك، ولا ما عندكش الاولاد واخا خدام بحال ما كدير حتى حاجة. دابا انت ملي طلعتك سولتك في الوقت هي مهتم بها؟ لا، دابا بغيت تهبطني الفقيه، هبطني الدنيا. آه، هو دابا انت في الاول سولتك قلت لي مهتم، وانت هكا كبير ما طيبش وتكذب. لا كبير والله. لا خلينا داك كبير والله، شوف خلينا دوك النبايص كنعرفهم. واش دابا الفقيه تصنت ليا؟ كبير في السن وكبير هكاك ما طيبش وتكذب. لا نطيب نطيب نطيب. دابا عقب الفقيه. هابط الله تبعك البلا. اختي راه دخل عندك 1000 واحد، شوفي الناس اللي معقولين هضري معاهم، ولا ما كانش عاود رجعي، مرحبا بك، الله يسهل عليك. تشوف اصاحبي، تشوف بنادم قداش كبير ويكذب، وبنادم كبير كبير ويكذب. ناري ناري بشر شنو نقول لك زعما، الله يعفو علينا وصافي. شكون اللي مهتم؟ شكون اللي مهتم بغى يدير النداء يكتب لي انا. اللي بغى دير النداء، اللي بغى دير النداء تكتب لي انا. انا اجي طلعي طلعي. اللي بغات دير النداء ديالها ديال الزواج في هذا اللايف تكتب لي انا. شوفوا التعاليق، نشوفوا التعاليق تاعو. انا اللي بغات دير النداء ديالها تكتب لي انا، كتبيها في commentaire باش نشوفك. ما غنشوفش ال guest، غنشوف les commentaires. شوفوا les commentaires. السلام عليكم. Bloque. بسم الله. شكون اللي بغات دير النداء ديالها في التعليقات تكتب لي انا. الله يعطيك الغرام. انا اللي بغات دير النداء ديال الزواج، اللي بغات دير النداء ديال الزواج تكتب لي انا. بسم الله بسم الله بسم الله. شكون اللي بغى يدير النداء؟ اجي نتيا انا طلعي. نطلعوا هادوك اللي بغاو يديروا النداءات يكتب لي انا في التعليقات. السلام عليكم سي فقيه. صيفط لي باش تطلع الكاميرا ما كنعرفش. كيفاش تطلع الكاميرا سي فقيه؟ تفضلي صيفطنا لك. السلام عليكم. نقصي داك الراديو اللي حداك ولا ديك التلفازه الله يرضي عليك. التلفازه واخا. شكرا. السلام، لاباس؟ بخير الحمد لله. الله يحفظك بارك الله فيك. باغا تزوج ياك؟ باغا نتزوج. قلبي تيضرب. ها؟ هادشي قلبي تيضرب. اول مرة غنطلع هكا كاميرا مع شي حد. واش دايرة شي فلتر ولا؟ لا ما دايرة والو. ياك؟ اول مرة غنطلع في كاميرا هكا. اسميت وفاء. تدي اختي السلسلة كاملة. هاي. طلعها طلعها حتى العنق صافي. هاي. وفاء، شحال عمرك؟ 40 على السنة. ها؟ 40. وفاء 40 سنة. في عندك 40؟ آه. كتفلي عليا ولا جاتش؟ والله علاش؟ مجوجه مطلقه، عندي جوج وليدات، بنيه ووليد. 40؟ دخلناك ولا تعطيك 40؟ دابا عليك بقيت تحشمني. علاش كنبان كبر؟ وسي الفقيه. 40 عام في ساكنة اختي؟ كنسكن في كازا. كازا. فايته مزوجه بنتي؟ مجوجه مطلقه، عندي بنيه ووليد. ساكنين معاك؟ عايشين معايا. اش كديري في الحياة اختي وفاء؟ تنخدم، تندير la coiffe. كوافوره. كتصلي ولا والو؟ لا. مرة نصلي مرة نقطع. وهذا الراجل اللي بغيتي تزوجي به شحال خصو يكون في عمره؟ كنت تقريبا التقادة ديالي. شحال؟ من 40 سنة حتى 50 سنة. من 40 حتى 50 سنة. واخا هادو من 40 حتى 50 تسطاو هبلوا. علاش؟ في هذا الوقت والله العظيم هادو من 40 ل 50 هبلوا. دابا هادوك اللي عندهم 20 30 داروا عقلهم، وهادو ديال 40 ل 50 هبلوا. عادي بحكم البرنامج. بحال دابا هذا طلع دبانتو قداش وجهو carcasse ديالو كبير وكيتفلى. وكاينين الاغلبية اللي كيطلعوا كيصدق لهم داكشي من 20 ل 30. والله العظيم ما فهمتش علاش، شنو اللي وقع لهم، ما فهمتش شنو وقع لهم. واخا معنا وفاء 40 عام ساكنة في كازا كوافوره، ما مبليه ما والو، ما كتصلي مرة، وعندها جوج ولد وبنت، مزوجه ومطلقة. بغات شي راجل من 40 ل 50. شكون اللي مهتم بها وعنده من 40 ل 50؟ شوفوا هذا عبد المالك هذا. طلع عبد الملك. واحد عبد الملك قال لي انا طلع اخويا. السلام عليكم، صيفط لي كاميرا. السي عبد الملك تحياتك. الله يحفظك. مزيان هكا؟ لا ما مزيانش. لا مزيان. انت عندك 45 عام انت. عندي 45 عام. مسح كاميرا مسح. ها هي كاميرا مفتوحه. قريب غتشوف جهنم امسح. 45 ماشي عام. بخير الحاج، نهار كبير هذا اللي طلعت هنا. 45 عام عندك. 45 عام. نوريك la carte ديالي ولا شنو؟ فاش زايد؟ نعم. فاش زايد؟ 80. رفقه. هذيك بنتك اللي دازت بنتك. نعم. هذيك اللي دازت بنتك. بنتي اه. مزوج؟ اه. باقي مزوج؟ مازال مزوج. علاش طلعتي؟ باغي الثانيه. مالك رفقه، واش حلال ولا حرام؟ غادي رفقه، واش حلال ولا حرام؟ اهبط يا الصرد، اهبط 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 يا الصلقوط، اهبط اهبط يا الصلقوط. تعرف التعدد؟ تعرف ليه؟ تعرف التعدد يا الصلقوط؟ تعرف التعدد؟ تعرف ليه؟ الله علي جاي يقول بغيت ندير التعدد. التعدد كيعرف الناس ديالو، عنده الناس ديالو اللي كيعرفوا لي وكيفهموا لي. كطالع بعدا كاذب في عمرك وكاذب شحال من حاجه وكتكذب وكل كذوب ووجهك باين كتكذب. تعرف التعدد ده ما يصلي لا صلاه، ما يصلي، ما يقوم الليل، ما يدير خير، ما يصدق، ما يكون صادق مع راسو. وقالك بغي ندير التعدد. التعدد هو اللي عرفتو لي، هو اللي عرفتو لي. طلع اخويا التعدد. ايه يا وليدي على التعدد راح. السلام عليكم. كاميرا اخويا. صيفط عليا الفقيه الله يحفظك. يلا حفظك. لا دير خويا بخير. ايش ما طلع؟ والله الحمد لله. الله يحفظك خويا معاذ. تفضل اخويا. اش كان نوريك عليها ما كتطلعش علاش؟ وراك عليها مزيان. عاود صيفط الله يحفظك. راه كتصيفطها مره واحده الله يحفظك. اخويا معاذ راه حنا الناس ديال الطاليان اخويا، اسمح لينا. شرف ليا اخويا، شرف ليا، شرف الله ليا. يحفظك. ريجيو ميليا. على راسي وعينيا. الله يحفظك. والله اخويا انا وريت عليها ما طلعاتش، ما عرفتش علاش. بلاتي بلاتي نعاودوها، بلاتي بلاتي. واش انت مهتم بهاد السيده؟ اي اخويا انا كنعيش في الطاليان اخويا في ريجيو ميليا. بلاتي نعاود نصيفطها لك. منين نصيفطها لك؟ cliquer على salva. OK الله يحفظك. ها بلاتي بلاتي. يلا سير دابا. ها هي. ليون الله يحفظك. دابا خدمات ياك؟ لا باش دواي شكرا. لا مازال. هي كندير salva علاش ما كتطلعش؟ ما فهمت والو، اسمح لي يا خويا ما عنديش مع اللايفات انا، ولكن علاش ما بغاش تطلع علاش؟ الله يسهل اخويا، الله يحفظك، تحياتي لك. انا بقيت معاك شي شويه راه غنولي قضيه، نولي نقدر نولي داير شي حاجه. شوف هذا السيد قال لك تا هو مهتم. طلع سيدي. السلام عليكم. اش هادشي يا الشريفي؟ كتسمعني؟ وا شريفي. شحال في عمرك اخويا؟ موي الله يحفظك، شحال في عمرك خويا؟ 43. طلعتي مهتم بهاد السيده؟ اه. مزوجه ومطلقه، عندها جوج الاولاد. اه، الدنيا هانيه على راس العين. وانت مزوج؟ اه، مزوج. ها؟ مزوج، اه. باقي مزوج؟ اه، باقي مزوج. شوف الزهر عندي يا فقيه. وانت وجهه بحال البلغه القاصحه، ما يحشمش. يطلعوا مزوجين. وجهه قاصح. شوف هاد- شو كيما شوف كيتكمش، شو كيما كيتكمش. علاش؟ شوف يا سيرتي، علاش؟ شو ما كيتقشر، شوف ما كيعرق ما كينشف، شوف كيشوف فيه وكيخرج فيه عينه كيفاش شنو فيها. تتفلاو صاحبي، هو زعما راكم كبار. الله يهديك السي الفقيه. تقدر على المرة الثانيه؟ انت وحده مخرجه علاش؟ فيك الفص، باينة عليك كتهضر عا بشويه، خايف من الاول. الله يهديك، الله. سير ولا غادي ندق لبابك الشوكه. سير اختي، الله يسهل عليك. امين. غنشوفوا نداءات اخرين لان ما بقاش الوقت بزاف. مرة اخرى غادي تطلعي معنا. شوفي راه الناس راه دخلوا عندك واحد 1000 ديال الناس، شوفي الميساجات، شوفي اللي معقول هضري معاه. ان شاء الله. الله يسهل. شكرا فقيه، شكرا بزاف. مرحبا اختي، مرحبا مرحبا. انت شوف اصاحبي، اجسام البغال وعقول العصافير وما هادو، وكيبان لك زعما راه انسان مهم وانسان وداير دوك طاقة بودنيه بدوك الليزيات، وكيبان لك زعما راه انسان تعول عليه، تكى عليه زعما، فهمتيني؟ هو راه اكبر برهوش على وجه الارض. كيبان لك زعما راه عاقل وراشد.